قلبي يا فرد بابة العيله، عاملين ايه؟ يا رب تكونوا بخير اينما كنتم. النهارده هنعمل الكايزر بتاعنا. بصوا احلى عجينه يا حبايبي باسهل مقادير. بصوا ما شاء الله طالع جميل جدا جدا. يلا بينا نشوف المقادير. معانا نص كيلو دقيق، عليه كوبايه كبيره ميه، نص معلقه ملح، معلقه خل ومعلقتين زيت، معلقه كبيره خميره فوريه او خميره عاديه اللي عندك حبيبه قلبي، معلقتين كبار سكر وبيضايه هتخلي العجينه زي الفل. يلا بينا. يلا حبايبي بسم الله الرحمن الرحيم. هننزل بالبيضه كده ومعلقه الخل. البيضه حبايبي بتدي العجينه بتاعتي طراوه غير عاديه. بسم الله الرحمن الرحيم. كوبايه الميه ومعلقتين كبار سكر ونقلب تقليبه كويسه. وهنحط الخميره حبايبي، معلقتين خميره كبار ونقلب. وجميل سن النبي وجميل وكف المصطفى كالورد نادي وعطرها يبقى إذا مس الأيادي وكف المصطفى كالورد نادي وعطرها يبقى إذا مس الأيادي. حبايبي العجينه ما شاء الله تقريبا 8 دقايق وانا بعجن فيها. عندك عجان يا حبيبه قلبي تحطي الخليط كله كده، المقادير كلها في العجان، ما يقلش عن 5 دقايق 7 دقايق. كل ما بنعجن العجينه نخدمها تريحنا في الفرده. معلقه زيت كده على ايدينا، نضغط على العجينه كده عشان تبقى ناعمه وزي الفل. نسيبها ترتاح، نغطيها بستريتش رول او اي غطا عندك حبيبه قلبي ربع ساعه ونرجع نقطعها مع بعض. ودي حبايبي كان شكل العجينه بتاعتها بعد ربع ساعه ارتاحت ما شاء الله. ما شاء الله بصوا الهواء اللي فيها. عجينه كميتها مقاديرها ممتازه جدا حبيبه قلبي. وجميل سيدنا النبي وجميل قمرون قمرون قمر سيدنا النبي قمرون وجميل وجميل. بص حبايبي كده كورنا الكايزر بتاعنا كده، نطبقه كده في السمسم جميل جدا. وممكن لو عايزه حبه البركه. الكايزر بتاعنا حبيب قلبي كده ما شاء الله جاهز. ما ندخلش الفرن على طول، هنسيبه ساعه الا ربع يكمل خمر وندخله. وده حبايبي الكايزر بعد 45 دقيقه ما شاء الله زي الخمر وزي الفل. هنرش حبايبي ميه كده، شويه ميه بخاخه كل صف كده عشان ما ننساش. بسم الله كده يا دوبك رشه خفيفه بس عشان تحمري الوش بتاعه. هدخله حبايبي الفرن بتاعي سخن على درجه حراره 260 يا دوبك 10 دقايق. الكايزر في الفرن حبايبي حبيتكم تشوفوه معايا ما شاء الله جميل جدا. كده فات 7 دقايق، هنسيبه كمان 3 دقايق يكمل لون. وطلعنا الكايزر بتاعنا حبايبي. بصوا ما شاء الله جميل جدا. بصوا هش جدا يا حبايبي وخفيف. بصوا جميل جدا. بصوا ازاي، والتسويه سهله جدا وفي فرن البيت وبحاجه عاملينها بايدينا، قطنيه جدا يا جماعه وخفيف جدا. ونص كيلو ما شاء الله طلع لنا 12 رغيف جميل جدا حبيب قلبي. شوفوا كده من جوه ما شاء الله العجينه بتاعتنا جميل. بسم الله الرحمن الرحيم. بصوا يا جماعه، بصوا العجينه من جوه جميله جدا جدا ازاي، قطنيه وهشه جدا جدا وريحته تحفه حبايبي. احلى سندوتشات من ايد احلى متابعين في الدنيا حبايب قلبي. بصوا انا عايزه تشوفوا ايه الطراوه. بصوا ازاي جميله جدا حبايب قلبي. تعملوها وتطلع من ايديكم باحلى. واللي مش مشترك في قناتنا يشترك يوصل كل جديدنا. ولايكات كتير لبابة العيله عشان يكبروا ويزيد وكل واحد فينا كله في رصيد. السلام عليكم ورحمه الله وبركاته حبايب قلبي، بحبكم في الله. قمر سيدنا النبي